يا فؤادي رحم الله الهوى، قد كان صرحا من خيال فهوى. في يوم من الأيام كان لغزة حلم، واستيقظ هذا الحلم وأضحى واقعا عام 1998، وهو مطار غزة أو مطار ياسر عرفات رحمة الله عليه. هذا المطار بدأ بواقع جميل، وكان الحلم يعني يتسع ل700 ألف مسافر سنويا، ولكن هذا الحلم هوى وأصبح الآن مجرد ركام. أنا الآن في مطار غزة. أنت العمر قد يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. ذاك هو العمران، أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما، أن تنشر حبا إلهاما. ذاك هو العمران. هذا مفتاح البيض، هذا 48 بتاع الدور 48. الجماهير نتمنى أن نسمع صيحة جماهيرية عالية ما زال حتى الآن ضجيج المدرجات. قد ترحل يوما إلا بالشكر تزيد لنهنأ دوما، أنت المضمون لكونك والعنوان، أنت العمران. السلام عليكم. احنا الآن قبيل صلاة الفجر ومتوجهين إن شاء الله إلى المعابر. وغزة مثل ما يعرف الكثيرين تسمى بأنها أكبر سجن على مستوى العالم. أكبر سجن على مستوى العالم لأنه لا يوجد بها مطار ولا يوجد فيها ميناء، فقط فيها 3 معابر، معبرين للعبور ومعبر واحد تجاري. وبالتالي نحاول اليوم أن نعيش معاناة التمسناها هنا في غزة، وهي معاناة التنقل وحق السفر لأي إنسان في غزة. احنا الآن وصلنا إلى معبر بيت حانون، وصراحة لأنه تحركنا بدري وقبل الفجر، فتخيلت إنه المعبر يا دوب الناس يمكن تكون الأعداد بسيطة، لكن الحياة بدأت من بدري، وطلع إنه احنا كمان متأخرين، ونشوف كثير من أهلنا العمال، ونشوف حياة متكاملة، والكل قاعد يلحق على السيارات عشان ينتقل للجانب الآخر في هذا المعبر. السلام عليكم. كيف حالك حبيبنا؟ الله يسلمك. ان شاء الله بخير وعافيه. الله يكرمك يا اخي، ما قصرت معانا على هذه القهوه. لا احنا قل الواجب. الله يكرمك ويبارك فيك. بلاد الخير. الله يحفظك يا اخي، والله وانتم اهل الخير. حبيبي يا عم. احنا انت تبيع ايش يا والله احنا ارزقيين، نبيع كمامات وشويه سجاير. ايش نسوي؟ نمشي امورنا. الحمد لله رب العالمين. حبيبي. اغلب الناس اللي انت تبيع لهم من الناس عمال بيطلع بترزق، بس يطلعوا الساعه كم ويرجعوا الساعه كم؟ بيطلعوا الساعه تقريبا من بعد الفجر 5، وبروحوا الساعه 7 في الليل تقريبا. وانت من الساعه كم للساعه كم تشتغل هنا؟ انا بنشتغل شويه لغايه 9 8 وبطلع الجامعه. تدرس انت؟ بدرس. ما شاء الله. تدرس ايش؟ بدرس هندسه زراعيه. هندسه زراعيه. انتاج نباتي. نعم، يعني انت تجي هنا قبل صلاه الفجر باجي وتشتغل هنا. الحمد لله. بعدين تمشي على الجامعه. على الجامعه ان شاء الله. الله يوفقك ان شاء الله يا اخي. تدورنا اي خدمه عزيز غالي، الله يوفقك ان شاء الله. الله يوفقك ان شاء الله يا اخي. كم السيارات اللي بدات تتوافد الان؟ اعداد كبيره. وصلنا الآن إلى أول نقطة يصلها العامل
أو يوصلها الإنسان اللي حابب يتنقل للجانب الآخر. وهذه في معبر بيت حانون. شوف أعداد الناس ما شاء الله تبارك الله على الصباح، أعداد كبيرة جدا. ومثل ما ذكرت يعني هذه خطوة يا دوب خطوة أولى عشان الإنسان يتنقل مباشرة إلى عمله. السلام عليكم. أنت العمران. هذه خطوة أولى يا دوب يصل الواحد يجلس وينادوا عليه شخص بس عشان ينتقل لخطوة ثانية وينتقل أيضا لنقطة أخرى مباشرة يمشي إلى وظيفته. طيب السلام عليكم، كيف حالك؟ شو لطيف، كيف أخبارك؟ بخير وعافية؟ الحمد لله. الله يحفظك يا أخي إن شاء الله. الله يكرمك. الاسم الكريم؟ سمير حجاج أبو صلاح. الله يحفظك أبو صلاح إن شاء الله. طيب حياك. أنت تجي تصحى الساعة كم يا أبو صلاح عشان توصل هنا؟ لازم تصحى إيه 3 الصبح، لازم تكون صاحي. أنا بطلع من خان يونس من بيتي عبال ما أودع أولادي، عبال ما أجهز حالي، عبال ما أتوضأ، عبال ما أدبر أمور، عبال ما كله بمشي على الرجل عشان قبل ما السيارات يمشي، على أساس إنه أصل ما يكونش عرقلة في الوصول. كم تاخذ أنت في المعبر هنا؟ نقاط المعبر هذه كم تاخذ فيها عشان تمشي الجانب الثاني؟ الجانب الثاني لما توصل هناك إيه كم تاخذ في المعبر؟ مش أقل من 3 ساعات. 3 ساعات. مش أقل من 3 ساعات كليا، يعني 3 معابر. وهذا إذا يعني إذا الله سهل الأمور، هذا مش يعني دغري أيوة. سلس وظلك ماشي، لا. شوف في الرجوع نفس الشيء. طيب أخونا أبو صلاح الله يحفظه، أبو كايد أبو صلاح. أبو كايد أبو صلاح صحيح. الله يحفظك إن شاء الله يعني. أخونا أبو كايد أبو صلاح الله يحفظه يتكلم على أنه من ما يصحى لبيته عشان يوصل هنا ساعة، وعشان يمر بنقاط المعبر وهو ماشي لوظيفة حتى على باب الله، يعني مش ضامنها حتى. صحيح. 3 ساعات تتكلم فقط بس عشان توصل أنت لوظيفة أنت مش عارفها، بس 4 ساعات. وكل هذول الناس نفس الطريقة. نفس الطريقة، فيش مضمون إلا رب العالمين. ننعم بالله ونعم الله يفتح عليك. كيف حالك؟ إن شاء الله طيبة؟ الله يبارك فيك يا عمي. الله يحفظك إن شاء الله ويبارك فيك. شايف معاك أوراق أنا بعد. والله أنا مريضة ثدي، سرطان ثدي. يا الله يعافيك إن شاء وعندي الله. عملية صار لي حوالي 6 شهور، وبأتابع كنا في مستشفى الرمتيسي، فكتير بنتغلب. في عنا كتير معاناة من ناحية علاج، من ناحية السفر يعني. الآن أنت أمي أنت مريضة سرطان، الله يرفع عنك إن شاء الله. طيب أنت عشان تتنقلي وتسافري قدمتي على تصريح أنت؟ قدمت على التصريح طبعا. متى قدمتي على التصريح؟ صار لي حوالي 3-4 شهور أنا بعاني. 3-4 شهور؟ لما أنا يجيني التصريح مش بالسهل يجيني. أخذتي 4 شهور؟ من العملية بعد ما أنا عامل العملية صار لي 6 شهور. 6 شهور وأنا لازم مثلا تعمل العملية لازم تاخذ الشعاع. أيوة الإشعاع. أيوة الشعاع هذا الوقاية لازم تاخذه. فأنا يعني ويمكن لو أقول لك أنا نفسيا تعبت كثير لما أنا وصلت لأنه أنا آخذ الشعاع. 100 واسطة دخلت، 100 اتصال، 100 أي شيء. يعني أنا ما خلصت العملية دغري أقول لك انهارت، تعبت نفسيا، نفسيتي تعبت كثير لما أنا وافقوا لي على الشعاع. يا الله والله كثير. أنت الآن عشان تاخذي إشعاع 4 شهور؟ والله أنا لي 6 شهور، يعني 6 شهور، بعدين شهرين على العلاج في الرمتيسي، وبعدين شوف لما أنا و100 واسطة و100 اتصال و100 بصريش و100 عياط و100 لما أنا قدرت أصل الموعد هذا. يعني في ناس بياخذوا كمان موعد. يعني أنت بس عشان تاخذي إشعاع بس 4 شهور الآن؟ وواسطات وطلبات. 4 شهور، يعني أنا العملية 6 شهور، لك شهرين علاجها
بعدين لما قرروا لي اني انا بدي اخذ الشعاع لي 4 شهور وما اتصالات وحق هذا ويطلع وعيط لهذا وابصر ايش لما انا يعني امي الله يحفظها هي تتكلم على انه يعني هي مريضة السرطان وعايزة تاخذ جرعة اشعاع كيماوي، قدمت ولحد ما طلعت له اخذت 4 شهور، والان انت يا دوب جاي المعبر 4 شهور معاناة يعني معاناة. ما وصل للموعد هذا يعني انه خلص يعني وصل لي بمعاناة اتصال على هذا لما انا قدرت انا اخذ الموعد. الان انت اخذتي الموعد. اقول لك يمكن تاثرت نفسيا، تعبت كثير نفسيا لما وصلت. الحمد لله ايش شغال انت يعني؟ انا شغال في منجره. في منجره؟ نجار. نجار صحيح. الله يحفظك ان شاء الله ويكرمك ان شاء الله يا اخي. وعلى الرقم يزعقوها. الحق الرقم. لا ان شاء الله ما نعطلك ان شاء الله. ايوه ما نعطلك ان شاء الله ان شاء الله. الان انت في هالصاله اخذت رقمك. اخذت رقمك وبعدها بدنا نمرق على 5-5 على المشترك. الصاله الثانيه 5-5 وبعدها على ايرز مباشره. بعدها على ايرز وبعدها تمشي على المنجره. على الشغل لانه طالعين احنا من 4 فجر. 4 الفجر احنا طالعين ولسه ما دخلناش. طيب انت جيت هنا قدمت على تذكره؟ قدمت على تذكره. ومعي تذكره. تاخذ في عمال بيجوا من 12 الصبح بيستنوا هون على الدور. 12 في الليل؟ 12 في الليل؟ 12 بيطلعوا. انا اخوي بيجي الساعه 2 هنا. 2 الفجر هنا؟ 2 الفجر بكون هنا على ايرز عشان يحجز دور لان المعبر بيفتح على 5. يا الله. وفي بيطلع من 12 كمان. بواحد 12 في الليل طلع من بيته 12 عشان يطلع للساعة 5 الفجر. يمسك ل5 الفجر يمسك دوره ويحجز دوره ويلحق شغله. ويطلع قول الساعة 7. اللي بيطلع الساعة 7 اللي بيطلع الحين طالع من داره وبيصل على 10. بنام هناك كله. ايوه في ناس تنام هنا. كل وانا واحد منهم. انت تقعد كم هناك؟ بقعد 2 3 حسب. ايوه. بدي كل يوم زي هيك مشكلة. طيب كم كيلو المسافة اللي انت شغال؟ 20 كيلو. 20 كيلو. يلا في رعاية الله. يلا شوف هو الله يحفظه. شوف هو معاي في اللقاء ومنتظر دوره، زعق اسمه مباشرة مشى لما نادوا على اسمه. تخيل معاي انه هو المسافة الى المنجر اللي شغال فيها بس 20 كيلو. 20 كيلو المسافة اللي شغال، لكن يضطر انه يبات اسبوع يبات اسبوعين عشان ما يصل الى هذه المعاناة. لما قالوا غزة أكبر سجن في العالم وانتشرت هذه العبارة كنا نسمعها كمجرد عبارة عابرة، لكن لما جينا عشناها شفنا فعلا معنى السجن. معبر واحد فيه 3 خطوات، يصل أولا إلى نقطة حكومة غزة، يسجل في نقطة حكومة غزة، بعد ذلك ينتقل للخطوة الثانية اللي هي على بعد أمتار منه نقطة السلطة الوطنية الفلسطينية. بعد ما ينتهي نقطة السلطة الوطنية الفلسطينية ينتقل إلى الجانب الإسرائيلي أيضا في المعبر، وبعد ذلك يمشي لمهنته وعلى باب الله
زي ما تكلم واحد من اخواننا على باب الله، في مساحه بسيطه جدا، خطوه والثانيه والثالثه. هذه معاناه واحده من معاناه المعابر اللي يعانوا منها اهلنا هنا في غزه، وهذا الامر لا ينطبق على غزه بل ينطبق حتى على مدن ثانيه. طيب خلينا ننتقل احنا ونمشي النقطه الثانيه. السلام عليكم، كيف الحال؟ ان شاء الله طيب. كيف حالكم؟ ان شاء الله طيبين. الله يحفظكم ان شاء الله يا اخي. كيف الاخبار؟ ان شاء الله. كيف حالك؟ كيف حالك يا والدي؟ ان شاء الله طيب. الله يحفظك ان شاء الله. كيف صحتك؟ والله الحمد لله بخير وعافيه؟ والله الحمد لله. الله يا رب يحفظك. لك الحمد. الحمد لله على امر الله. الحمد لله. الحمد لله على امر الله. الله يحفظك يا اخي. حبيبي الله يديك الله يسعدك ان شاء الله يا الله والدي. يديك الله الصحة. يحفظك ان شاء الله يا اخي. يعين الله يا رب. الله يعين الله ان شاء الله يا اخي. والسر انا اين من 3:30 قاعدين. ايش 3:30؟ والله من 3:30. بده ايانا اصلوا 6. من وين اصل 6؟ اصل الشغل 6 ما فيش، ما انت شايف الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. الحمد لله. كويس اللي فتحوا لنا الطريق خلينا نعيش. عندي فوق ال20 نفر في الدار قاعدين. كم؟ 20 نفر. 20 نفر في الدار؟ والله 3 شباب واولادهم ايوه. قاعدين. عملوا لنا الاختياريه تساريح والشباب قاعدين. والشباب قاعدين. احنا بنطالب يعمل الشباب يطلعوا يشتغلوا. الشباب ما عندهم تصريح. واحنا نصلي ونعبد الله. كيف؟ قديش عمرك انت يا والدي؟ 63. 63 ها؟ وتشتغل ايش انت يا والدي؟ والله في البلديه. الحمد لله رب العالمين. تشتغل تكنس هناك ها؟ ايش نسوي؟ الحمد إيش لله. نعمل؟ وبس نلاقي خاف انه جاب واحد مش عارف. علىهم ما تاخرنا. علىهم ما تاخرنا. كم الساعة الآن؟ 7. 7. أنت من 3:30 واقف يا دوب في معبر سلطة غزة. طب ايش نعمل؟ نعم. وجاي هنا لمعبر السلطة. من 3:30 قاعد هناك. قاعد عشان الحمد لله. نعم. الحمد لله. بس تتمها زي هيك ما تخربش. يعني بعد كل هذا بس وبعد هذا تتمنى بس تبقى زي هيك. الحمد لله. اللهم لك الحمد. نعمة يا ابو. نعمة. ايش والله قد ما حاولنا نشغل الاولاد مش راضيين. والله شباب عندي شباب ما شغالين هم ها؟ ما في وظائف يعني. قاعدين ما انت شايف غزة في الشوي. ايش نسوي؟ زمان كانت يرز شيء ثواني تقف. ايوه. كنا ثواني في يرز. ثواني. كنت تطلع مع الاذان على طول فاتح الطريق وهذا ما فيش واحد بيحكي معاه. تطلب مغنط وتمك ماشي على طول. ايش نسوي؟ الحمد لله. الحمد لله. احنا بدنا نطالب بس لو الشباب يدخلوا الشباب. صح. انت المفروض تكون قاعد في بيتك وزي ما قلت تتعبد يعني. احنا ما احنا بدنا نصلي ونعبد الله. ما تهمش قد ما مضى. لكن الشباب قاعدين طب ايش تسوي؟ وطلع لنا التسريح بنقول اي حاجه. اي شيء. اي شيء احسن من بلاش. ايش نسوي؟
بعد ما يصل أي شخص إلى معبر السلطة الفلسطينية، وأيضا تسجيل وإجراءات تسجيل جديدة، إجراءات انتظار جديدة، أيضا ينتظر وينادوا على اسمه وينتقل بعدها أيضا لخطوة ثالثة. شوف معاي يعني هنا تجد أمهات وأخوات وآباء والكل، يعني هذه طبيعة حياته عشان ينتقل. يعني البعض مع أطفالهم ومن ساعات الانتظار بنفس هذه الطريقة، والأغلب يعني الموجودين هنا هم من المرضى. كيف حالك أختي؟ إن شاء الله طيبة؟ الله رب العالمين. ألف سلامة إن شاء الله. يسلمك. ألف سلامة. أنا بنتي مريضة استسقاء دماغي، عندها مي في راسها. لقيت أنا إلي 9 شهور بالسنة، أنا كنت في إسرائيل اللي قعدت شهر في تل شمير. لقيت المعاناة اللي بنعانيها إحنا لما نيجي نرجع، نحن بتقول لك المستشفى بعد شهر تعال راجع، أنها عاملة عملية قلب مفتوح، عملية براسها للمي. لقيت لما إحنا جينا نحاول نقدم التحويل ونرجع، أنا إلي 9 شهور بعاني. بعتوني على كذا مستشفى عربي ولا مستشفى رديت فيها الا غير في جوا اسرائيل. لقيت بعد ما بنتي وصلت مرحله انه الشنط سكر والميه نزلت على عينيها، لقيت بعتوني يعني اني اسافر. بعد شو هي نشوف كيف يعني هينا بنستنى. انا جيت في 21 ومرقت جوا المعبر وعود روحوني اليهود قالوا لازم تجي ب 26. يعني معاناه احنا بنعانيها معاناه كبيره، لانه مريض زي هيك مفروض يعني في اطباء وفيش لها علاج بغزه للاسف. ما في لها علاج في غزة نهائيا لا. مرضها هي ايش؟ مريض استسقاء دماغي. استسقاء دماغي. ما في أي علاج في غزة. نهائيا. وهي الآن ما في إلا إنها تنتقل. ما في إلا غير إنها تنتقل على السريع، ولي 9 شهور أنا بستنى معاناة، بستنى في تحويلي بس عشان أطلع جوا. هي الآن مريضة استسقاء دماغي ومنتظرة 9 شهور بس عشان تتحول. 9 شهور بس عشان أفوت جوا المستشفى اللي عملت لها العملية، عشان جهازها مخصوص. في عندها جهاز براسها مخصوص. يا الله. ما في غزة ما بتعملوا فيه. ما في الأجهزة يعني في غزة. لا ما في. نهائيا. 9 شهور بس عشان 9 شهور والله 9 شهور. أنا روحت قبل رمضان بشهر. هي قدامي تعبان الله يرفعها. هي قدامك أنت شايف كيف يعني أنا نقلاها من سيارة لسيارة، يعني سيارة طلب أساس إني إيش أخفف عنها إنه ما تتنقلش، ممنوع هي تتنقل هي بالشكل هذا لأنه راسها مليان مي. يعني ممكن لو أي وقت قلنا بدك تدخل غزة وضحها خطر أصلا كمان، يعني بس تصلوا فيها غير وهي بتتشنج يعني. يا الله يا الله. يا الله. والحمد لله على كل حال بدنا نقول حسبي الله ونعم الوكيل. ذلك ما رماح نزل بتتعب. طلعت الساعة كم من بيتك؟ الساعة تقريبا 5:30. أنا من سكان السلام. الله ألف سلامة إن شاء الله. ألف سلامة. ألف سلامة ألف سلامة ألف سلامة ألف سلامة ألف سلامة. أساعدك؟ لا لا لا. 9 شهور مريضة بالاستسقاء الدماغي. لو كتب أي شخص الاستسقاء الدماغي اكتب أنت الاستسقاء الدماغي وشوف المعاناة اللي يعانوا منها. يمكن الأطباء وفي الحقل الطبي عارفين هذه المعاناة. 9 شهور تنتظر عشان موافقة تصريح تنتقل لبنتها لمستشفى فقط يعالجها. واحنا جالسين في المعابر الآن والله من البرد والله العظيم الواحد يمكن ما يستحمل ومصابر نفسه. هي جالسة الآن كم ساعة تنتظر هنا عشان تخرج وتمشي بنفس هذه الخطوات مع بنتها المريضة. إذا افترضنا أن هي سليمة، طب هذه بنتها المريضة واللي تعاني وهذه الطفلة الصغيرة اللي هي قاعدة تموت أمام أمها، إيش ذنبها يعني؟ كل هذا الوقت تنتظره عشان تنتقل. يعني ناهيك عن بقية الناس العمال والانتظار وهذا حال غزة وهذا حال أهل غزة وهذا حال إنسان غزة. طفل يمرض وما يجد حقه في العلاج ويستصعب عليه حقه في العلاج حتى ويحلم حتى بحقه في العلاج. هذا الواقع نحن نقوله مثل ما هو. احنا جينا والله ولا من غير يعني جينا بعفوية نعيش الواقع ولقينا الواقع زي ما هو. والله أعلم
في ناس كيف تعاني. طبعا مثل ما ذكرنا غزة يعني المحاصرة هي عبارة عن 3 معابر: معبر بيت حانون أو كما يسمى في الجانب الإسرائيلي معبر إيرس، ومعبر رفح المربوط مع مصر، ومعبر الكرم التجاري. احنا الآن انتهينا وشفنا معاناة الناس وواقع الناس في معبر بيت حانون هنا ومعبر إيرس، وشفنا كيف المرضى يتنقلوا أو يعانوا، وكثير من أهلنا العمال أيضا كيف يعانوا. والآن احنا منتقلين لجانب آخر وهو على الحدود المصرية إلى معبر رفح، وهو المعبر أيضا الخاص بالمسافرين أو المتنقلين المرتبط بين غزة وبين مصر. اللهم أنت رب المستضعفين، رحماك بأهلنا في غزة، فقد سدت في وجوههم منافذ الجهات كلها إلا جهة السماء، وتقطعت بهم كل السبل إلا السبيل إليك، وضاقت عليهم الأرض إلا من سعتك.